السلام عليكم مشاهدين قناة هيري كويزين، مرحبا بكم فيديو جديد من محلكم محل هيري كويزين لبيع الاواني المنزليه. للتذكير احنا كنتواجدوا في مدينه مارا في مشروع اولاد الطاق قرب الشركه العامه لا بنك سوسيتي جينيرال. راه حنا منفصلين مدرسه ديال التعليم الخصوصي، مدرسه العلوم والمعرفه مصبوغه بالزرق. كنرحب بزملائنا الكرام. دائما كيف ما متعودين دائما كنجيبوا لكم الجديد ديال هذا النهار هذا. كيف ما كتشوفوا معايا الطبيله متنوعه، كنتمنى ان شاء الله باذن الله هادشي اللي غندوز لكم في هذا النهار هذا انه ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله. اول حاجه نبداو بها كيف ما متعودين دائما نبداو من اليمين. كاينين كيف ما كتشوفوا معايا جبنا لكم تشكيله ديال ليمول. الصراحه هادو كنا غندوزوهم في الفيديو اللي قبل منه مع ليمون الاخرين، ما تيسراتش، كانت الطبله تبارك الله عامره وما قديناش نحطوا كل شيء، فاحنا حطينا لكم في هذا الاسبوع هذا في هذا النهار هذا. اول حاجه نبداو بهاد الليمون هادو اللي فرديين كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالهم. صراحه هادو شكيلات جدادين، هذا الجديد صراحه شي حاجه اللي مزيونه بزاف. الشكل ديالو كيجي هكا مشنف هكا فيه هاد الشنينفات هكا في الجناب ديالو، وهنايا هذا كيف ما كتشوفوا كيجي هكا مثقوب من الوسط، وهنايا في هاد الحفيره هذه توفر بلونين، كاين الكري وكاين الباج. وكيف ما كتشوفوا معايا راه الكرانيت شي حاجه الصراحه اللي زوينه بزاف وتقيقلين، يعني بالنسبه لك كتكون شي حاجه اللي كاليتي. الثمن ديال هادو هو 60 درهم. كاين هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هذا كيجي هكا طالع، هذا بالنسبه هكا كيك عائلي صراحه كيجي مزيون. ما كتبقاش مقتصر فقط بالنسبه للكيك. صلع النبي راه حنا كنعرفوا بحال هاد المسائل هذه راه كنستعملوها مجموعه ديال المسائل، كنقدروا نطيبوا فيهم لي كيك، كيف يمكن نديروا فيهم تقديم هكا ديال لي صالاد ديال الروز ولا لي بات ولا اي حاجه ديال التقديم. الصراحه كيجي فيها داكشي غزال. بالنسبه لهادو اللي حاضرين كيمكننا ايضا نديروا فيهم هكا لي غاطا مثلا اللي كيكون شي حاجه ديال اللي كتكون هكا معمره. كيبقاو كاقتراحات هادو فقط. مثلا داك الدنجال اللي كنديرو هكا في الجناب وكنعمروه من الداخل. الحوت مثلا كنعمروه كنديروه هكا كيجيو من الجناب، كتجي بحال الشكل ديال امتي طاغت. صراحه طاغت عائليه ماشي بتيته، هذه كتجي كبيره الصراحه، كتجي الصراحه فيها زوين، كيجي فيها بحال هاد المسائل هذه، يعني ما باش ما كنبقاوش مقتصرين فقط في لي كيك. كي قلت لكم 60 درهم. هادو ايضا 60 درهم، هادو اللي جايين هكا عاديين. كاين هاد الشكل هذا حتى هو كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالو كيجي هكا. هادو كرانيت تبارك الله تقيقلين، ان شاء الله تلتحقوا المحل وتشوفوهم تقيقلين ماشي خفافين. هادو الكرانيت كيف ما قلت لكم فيهم الباج ايضا والكري. حتى هاد الشكل هذا الثمن ديالهم هو 60 درهم. كاين هاد الشكل هذا حتى هو جديد الصراحه، الشكل ديالو مزيون هذا بالنسبه هكا شي حاجه ديال الديسير فلون ولا هذا تا هو يجي فيه مزيون. هذا الصراحه يجي الفلون شي حاجه واعره. كاين فيه تا هو متوفر بلونين، هذا الكري وهذا الباج. الثمن ديالو ايضا 60 درهم، ثمنهم حتى هما 60 درهم. وكاين هادو اللي كيجيو هكا مجموعين، كيجي نوري لكم هكذا كيجي هكا مجموع في لومبالاج ديالو، كيجيو هكا مجموعين لي بياس ديالو. دابا هذا الكري انا غنوريه لكم هو محلول، كيجي فيه هذا لا عفوا كيجي فيه حيت هذا محطوط حدايا عند بالي هو كيجي فيه هذا اللي داير هكا بهاد السويقطه هذه، وكيجي فيه هذا هكذا، هذا ديال هكا لي طارت ولا بيتزا ولا اللي بغينا نديرو فيه. كيجي هذا اللي هكا مشنف في الجناب، وكيجي فيه كيجي فيه هذا كيمكننا نستعملوه هنا، كنزولوا هذا اللي لداخل هذا الدخلاني وكنحطوا بلاصتو هذا كيجي هكا لداخل، كيجي الشكل ديالو بحال هكذا، كيجي هكا مشنف وهنا مثقوب من الوسط. وكاين هذا الطويل بالنسبه لهذا بالنسبه للي كاك لي طوالين ولا بالنسبه للبان دومي. كيجيو فيه كي قلت لكم 4 في واحد، كيجيو هكا مجموعين. الثمن ديالهم هادو هو 140 درهم. الجديد ديال هاد النهير هذا كيف ما شفتوا معايا الطبيله الصراحه حاولنا اننا ننوعوها، ما نقتصروش على حاجه واحده. عاود هادو الصراحه هادو لقاو الاقبال، فاحنا الحاجه دائما كي كنقول لكم الحاجه اللي كتلقى الاقبال فاحنا كنبقاو مستمرين فيها. جاو هاد لي بونبونيير هادو ديال الكريستال، الشكل ديالهم الصراحه مزيون، هادو انيقين بزاف هكا
تصلف ديورنا كيجيو الصراحه مزيونين كيف ما شفتوا معايا. 3 ديال لي بونبونيير قياس واحد كاملين. هادو الثمن ديالهم هاد النوبه هو 220 درهم. اشاره كنا فايت دوزناهم 235. فهاد النوبه جاو ناقصين. دائما ملي كتكون شي حاجه اللي خدينا فيها الكونتيتي راه حنا هما كينقصوا حنا كنقصوا. نقصنا فيهم. الثمن ديالهم 220 كي قلت لكم. وكيجي انا كاقتراح حطيتهم في هاد البلاطو هذا اللي دائري. نوريه لكم هنايا يبان كامل. كيمكننا نحطو بحال هاد البلاطويات هادو. كيجيو الصراحه شي حاجه اللي زوينه كيف شفتوا معايا. بلاطو هكا كله الزاج ديالو شي حاجه اللي الصراحه زوينه بزاف. وحتى بالنسبه للحطه ديالو كيشفتوا كيفاش محطوط فيهم هادو كيجيو الصراحه شي حاجه اللي انيقه. الثمن ديال البلاطو ايضا هو 220 درهم. جبنا لكم ايضا هذا البورت بوجي فها هو متوفر. هذا بالنسبه للناس اللي كانوا ما استافدوش فاحنا عاود وفرناه نوبه اخرى كيف ما شفتوا معايا. فيهم انا حطيت فيهم هاد الشميعات هادو ديال الشميعات ديال الضو هكا. بالنسبه كيمكن نحطوا فيه شميعات اللي كيكونوا حقيقيين ولا يمكننا نحطوا هاد الشميعات هادو بالنسبه للوليدات اللي عندهم الناس اللي عندهم الوليدات صغار. كيف ما شفتوا معايا هادو الثمن ديالهم هو 130 درهم. وعندنا الشميعات راه كيجيو هكا في الباكي فيه 6 ب 20 درهم. البريردات شكيل جديد شي حاجه صراحه اللي كتجي هكا مغيره على المسائل اللي كنا متعودين عليها. صراحه الطوندونس ديال هذا العام هذا هو الدوغي كيف ما شفتوا معايا. كيجي الشكل ديالهم راقي شي حاجه الصراحه اللي هكا مغايره مزيون بزاف. وفرنا فيه 3 ديال القياسات كيف ما شفتوا معايا. كاين القياس الصغير الثمن ديالو 120 درهم. الوسطاني 130 درهم. والقياس الكبير هذا الكبيبر الثمن ديالو 190 درهم. الجديد كيف ما كتشوفوا معايا جبنا هاد القرعات ديال الزيت كيف ما شفتوا الشكل ديالهم ولا الديكور ديالهم شي حاجه الصراحه اللي مزيونه. جبنا جوج ديال الشكيلات. كاين هاد الشكل هذا فيه جوج لوينات فيه هاد اللوين هذا في الدوغي وكاين هذا برونز. الثمن ديالو هو 20 درهم. هذه قرعه كيف ما شفتوا راه كبيبره. هذه راه كتهز يطرو غتهز يطرو ديال الزيت. وعندنا هاد الشكيل هذا هذه ثمنها هو 20 درهم ايضا. الجديد ايضا كيف ما كتشوفوا معايا تشكيله ديال هكا زليفات هكا للتقديم بالنسبه لي خويساك سلطه اللي بغينا الصراحه. الديكور ديالهم غزال وزوين بزاف. كيف ما شفتوا معايا تشكيله كاين نبدا بهاد كاين هاد الشكيل هذا كيجي هكا شكل غافيي ورقه هكا ورقه ديال الشجره ولا. هذا الثمن ديالو 10 دراهم. كلهم ثمنهم 10 دراهم. غنوريكم غير الزواقات. كاين هذا الشكل هذا كيجي هكا وريضه صراحه منظر فيهم مزيون هكا كنحطوهم كنعرفوا بحال هادشي كيقرب ان شاء الله رمضان كنحتاجوه هكا بالنسبه للسلوش باكيه المسائل هكا اللي كنبغيو نحطوا فيها بحال هادشي هذا في الطبيله ديالنا كيكون الصراحه كنبغيو هاد المسائل. كاين هاد الزويقه هادي الشكل ديالها كيف ما شفتوا معايا كلهم هادو 10 دراهم. وكاين هاد الشكل هذا صراحه دي موتيف كاملين مزيونين. الثمن ديالهم هو 10 ديال الدراهم. هميزه ديال هاد النهار هذا كيف ما شفتوا معايا جبنا لكم هكا سيرفيس ديال كيسان في الدوغي وفي لارجونتي. صراحه هادو انا كنسميهم هميزه لان 12 الكاس فيهم كيف ما شفتوا معايا. والزاج ديالهم صراحه مزيون بزاف. كاس نقي الزاج ديالو شي حاجه اللي زوينه كيف ما مكتوب هنايا ديزاين ديال فرنسا. صراحه شي حاجه اللي كاليتي زوينه ديال الزاج ديالهم. الثمن ديالهم هو ان شاء الله اللي غيكون حصري عند هيري كويزين. الثمن ديالهم هو 55 درهم فقط. كميه محدوده. كنتمنى ان الناس اللي انتريسي بالكيسان انهم يلتحقوا باش يستافدوا من هذا العرض. هذا عرض حصري عند هيري كويزين. 12 الكاس الثمن ديالو 55 درهم فقط.
القراعات ديال الماء او عصير كيبقى الاختيار ديال كل واحد. كاين هذا القياس هذا كيف ما شفتوا معايا، التشكيل هذا الثمن ديالو هو 17 درهم. الاشاره فقط هادو صراحه كان فايت وخدمنا بهم بالصغارين ديالهم، وفهاد المره وفرنا هاد الكبيره هادي. زوينه الصراحه، كتسد مزيان، كتسد باحكام. هادي واخا هكذا تقلب لينا هكذا راه ما يتهرق ما حتى حاجه. الزاج ديالو طبيعه الحال كيف ما متعودين دائما كنحاولوا اننا هادشي هذا يكون الجوده ديال لي زارتيكل اللي كنجيبو دائما كيف ما كنوعدوكم الثمن مناسب. كي قلت لكم هذا القياس الكبير الثمن ديالو هو 17 درهم. كاين هذا الشكل هذا موتيف ديالو عاود شكل اخر كيف ما شفتوا معايا، هذه الثمن ديالها 15 درهم. وكاين هذا الشكل هذا الصغير ديال هذه الكبيره هذه الثمن ديالو هو 15 درهم. كاينين عاود هادو بالنسبه هكا بالنسبه هكا وليداتنا نبغيو نديرو في نعطيوهم حليب عصير ولا هادو حتى بالنسبه للمدرسه لما لا. صراحه كيجيو هكا مزيونين. هادو الثمن ديالهم 13 درهم. كيف ما شفتوا معايا اللوينات ديالهم صراحه مزيونين كاملين، فيهم دي موتيف زويونين. كاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل هذا صراحه مزيونين، والزاج ديالهم شي حاجه اللي زوينه كاليتي دائما كيف ما متعودين. وشكل ديال المغطى ديالهم كيف ما شفتوا معايا كيتسدوا باحكام، كيتسدوا مزيان صراحه. هادو شي حاجه هكذا اللي كنبغيو تكون عندنا هكا في الدار، لا بالنسبه هكا شاتنا شي حاجه ولا بالنسبه لوليداتنا. كي قلت لكم الثمن ديالهم 13 درهم. كاين عاود الجديد كيف ما شفتوا معايا، كاينين هاد القريعات كيجيو هكا مجموعين 3 ديال القريعات. هادو الصراحه كينفعونا هكا في بعض المرات هكا كتكون عطريه، اما عطريه هكذا كتكون عندنا زايده، ولا كيكون بحال المسائل ديال المنسمات كنكونوا كنبغيوهم يكونوا ديما قرابين لينا كنحطوهم قراب. الشكل ديالهم كيجي صراحه مزيون، فيهم 3 ديال اللوينات كيجيو هكا مجموعين. هادو بثلاثه بهم الثمن ديالهم 15 درهم فقط. المقيله ديال الاومليطه وحده مثلا، بيضه وحده لا بغينا نديروها، ولا ديال البغرير. الصراحه هذه جربناها حتى بالنسبه للبغرير، القياس ديالها مزيون صراحه. هادو البغريرات اللي كنبغيوهم ما هما صغار ما هما كبار كتجي رائعه بالنسبه للبغرير. بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكا غير شي حاجه قليله ديال البيض كيبغيو يطيبوها، فهذه صراحه شي حاجه اللي مزيانه. التذكير فقط، ها هي راها متوفره حاليا. الثمن ديالها هو 50 درهم. الاشاره فقط راه هذه المقيله ديال الجرانيت. هادو لي بواط اللي على 3 كنا دوزنا المره اللي فاتت، الا بقيتو عاقلين دوزنا هادوك الكاريين. هاد المره هادي جبنا لكم هاد الشكل هذا كيف ما شفتوا معايا. هذا كيجيو هكا دايرين سيبور بالمغطى ديالها، حتى هي كتجي فيها الدويكر هذا من الفوق، هاد النويبشه هكا من الفوق، فيهم هاد اللوين هذا، وفيهم هاد الشكل هذا هكا اللون الاسود، والمغطى ديالها في البرونز. كاين هاد جوج ديال الشكيلات كنظن فيها حتى الكري، فيها حتى الكري بالنسبه للناس اللي هكا كيبغيو الالوان انهم يشوفوهم. هذه عاود هاد الوبشه هذه الفوقانيه بلاجونتي جاو على 3 كيف ما كتشوفوا معايا، مكتوبه فيهم سكر اتاي قهوه. كما كتبقى الصراحه مقتصره، مي كل واحد شنو يبغي يدير فيهم. الثمن ديالهم بحال هذوك اللي دوزنا المره اللي فاتت، ثمنهم هو 80 درهم بثلاثه. ولي بواط على 3 صراحه حتى هما كانوا اقبال. احنا وفرنا فيهم هاد المره كيف ما شفتوا معايا لي موتيف اللي جاو هاد النوبه هادو، توفروا فيهم من غير هادوك اللي كنا دوزنا، توفروا فيهم عاوتاني هاد الشكل هذا شكل هكذا رخامي. وكاين هذا اللي نحاسي حتى هو كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو هو هذا. كيجي هذا اللي رخامي كيجي سامبل هكا ما مكتوبش، وكيجي الاخر اللي هكذا نحاسي الشكل ديالو كيف ما شفتوا قهوه اتاي سكر. صراحه هادو لقاو اقبال كبير بزاف، فاحنا نزولا على الطلب ديالكم، فاحنا عاود وفرناه لكم وبكميه لا باس بها ان شاء الله. كنتمنى ان الكل يستافد باذن الله. ثمنهم هو 80 درهم. وبالنسبه للقريعات حتى هما راهم متوفرين هذا الاسبوع هذا كيف ما شفتوا معايا. جبنا لكم هكا تشكيله ديال القريعه الدساج. صراحه هادو كينفعوا هكذا بالنسبه
الفويساك، القطاني، مجموعه المسائل. كيبقى دائما الزاج شي حاجه اللي زوينه، هي اللي كتحافظ وكتشد لنا السخونه ديال الحاجه اللي كنحطوا فيها. هذا الشكل هذا توفر بثلاثه القياسات من الصغير للكبير. الصغير ديالو الثمن ديالو 15 درهم، عندنا 20 درهم و25 درهم. كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو جاي هكا بهاد لي غيور هكا جايين جايين في الجنب. اللي زوين فيهم هو الصراحه هاد المغطى ديالهم هكذا من الداخل كيف ما شفتوا معايا، راها فيها واحد الجوان هنا لداخل باش كيحكم لينا الاغلاق. كي بحال كنقولوا كيزمت على المسائل اللي لداخل كي باش كتحافظ على السخونيه. واللي زوين ايضا هو الفلتاج، كيتسدوا باحكام كيف ما شفتوا معايا. واحسن حاجه صراحه بالنسبه لهذا الشكل هذا، انا بالنسبه ليا كنظن ان مجموعه ديال الزبونات غيشاطروني الراي، هو ان الزاج ملي كيكون بحال هكذا ما كيزلقش، يعني ملي كنهزوه ما كنخافوش انه يزلق لينا بسهوله. كيكون هكا شاد. هاد لي غيور هادي كيثبتوا لنا الحاجه في يدينا، خصوصا الزاج كنعرفوا بانه كيكون ريسكي شي شويه. كي قلت لكم 15 20 25 درهم. وكاين هذا الشكل هذا حتى هو غني عن التعريف. هذا الصراحه دائما كيكون انا كنا موفرين فيه الحجم. هذا الحجم هذا والحجم اللي كبر منه صراحه حطيته حطيته دغيا مشى. ما بقات فيه كميه قليله، ما قدرتش نحط الكبيبر ديالو، بقات فيه كميه قليله بزاف. ما غاديش يمكن انها يستافد منه بزاف ديال الناس. كنتمنى اننا في القريب ان شاء الله نعاود نوفروه. هذه الثمن ديالها هو 15 درهم. العلاقه ديال لي سانتر حتى هي جبناها صراحه. هذه لقات اقبال، عطيني عفاك، لقات اقبال كبير. هذه جات هكا كتجي في لومبالاج هكا على 3. هذه ماشي كنا فايت دوزنا اللي على وحده، هادو راه جايين على 3. يعني عندنا هنا 3 د العلاقات كيف ما كتشوفوا معايا. هذه كنعلقوا كنديروا لي سانتر وكنوليو كنقلبوا كنعلقوها تجي معلقه بحال هكذا في قلب البلاكار، او لا الا كانوا عندنا كثارين راه حنا كنعلقوها هكذا. كندير وحده حتى وحده، ولي سانتر كلهم هكا كيكونوا داك الحويجات هكا معلقين. ما صراحه ما كتشدش لي سباس، عمليه بزاف بزاف. وهذه صنع تركي ماشي شي ماركه اللي ماشي هذه الصنع ديالها صنع تركيا كيف ما قلت لكم. والثمن ديالها نفس الثمن باش حطيناها لكم المره اللي فاتت اللي هو 15 درهم. والتذكير بالنسبه للناس اللي ما استفدوش من هاد الشبيكات هادو، راهما توفروا حاليا في المحل وبلوينات. هاد المره راكم كيشتوا زايد اللوين. هاد اللوين هذا الغوص فيه هاد الغوص هذا فيه الكري وفيه هاد الابيض هذا. صراحه هادو لقاو اقبال بزاف ديال الناس خداوهم، وكانوا اقتراحات كثيره من طرف الزبناء ديالنا. كاين اللي كيقول لك هاد الوقيته ديال الفريز كيخسر لينا. يحطوا فيها الفريز ديسير كتجي هكا وحده فوق وحده كيف ما شفتوا معايا. هذه ما تقتصرتش على انها منظمه فقط نحطوا فيها شي حاجه ديال التنظيم، وانما حتى بالنسبه هكا للديسير وبالنسبه للخضره صراحه شي حاجه اللي زوينه. واللي زوين فيها كي قلت لكم هو انها كيمكننا نحلوها ونسدوها. ملي كنساليو منها كيجي لينا ان نسدوها. صراحه عمليه بزاف وبخاتيك. ملي كيكون عندنا الكثره فاحنا كنستعملوها، ملي كنساليو منها راه حنا كنجمعوها كيشتو معايا هكذا كنتحيوها في البلاكار ما ولا كنوقفوها هكا في الجنب ديال شي حاجه ما كتشدش لينا ليسباس. والمنيضر ديالهم كيشتو معايا الشكل ديالها كيفاش كيجي مزيون بزاف. الثمن ديالها نفس الثمن باش حطيناها المره اللي فاتت اللي هو 25 درهم فقط. لي بارفان اللي كانوا لقاو الاقبال حنا عاوتاني جات اريفاج وحده اخرى ديال لي بارفان كيف ما شفتوا معايا الشكل هنايا. وزدنا عليهم على النوبه اللي فاتت كنا حطينا واحد العدد ديال لي بارفان. هاد المره كيف ما شفتوا معايا بالنسبه للنساء احنا جبنا عاوتاني تشكيله اخرى معاهم. كيبقاو الاذواق كتختلف كل واحد اشنو كيبغي. للتذكير فقط هاد لا مارك هادي راها ليميتاسيون ديال دي مارك عالميه معروفه
صراحه لقات اقبال كبير كبير. الناس كاع اللي كيتيستيو هاد لي بارفان كيعجبوهم. طلبوا منا اننا نعاودوهم لهم، لان اللي دا شي حاجه كتسالي كيبغي عاوتاني يعاود منهم. فاحنا نزولا عن الطلب ديالكم احنا عاودنا لكم. كيف ما شفتوا معايا راه كنا دوزنا ديك الخطره. هادو دابا اللي تزادوا كيف ما شفتوا. تزادوا عندنا هنايا لافي ايبال، هذه راه معروفه، ماركه معروفه. كاين نارسيسو رودريغيز، كوكو مادموزيل، 1 مليون، بلاك اوبيوم، بزاف جادور ديور. هادو معروفين صراحه، دي مارك اللي معروفه بزاف. فاحنا حاولنا اننا نلبيو الطلب ديالكم. جود جيرل حتى هي شي حاجه اللي زوينه صراحه، هذه بين خصوصا هاد جود جيرل صراحه طلبوها بزاف، خداوها بزاف ديال الكليانات بصحتهم وراحتهم. الرجال ايضا ما نسيناهمش، حتى هما جبنا لهم رويحات صراحه طور زويونين. كاين بلو شانيل، كاين كارولينا، كاين سوفاج ديور، شامبيون. صراحه بزاف ديال العطور اللي كي قلت لكم ماركات عالميه. كنتمنى ان الناس اللي كانوا يطلبوهم انهم يلتحقوا بالمحل، لانهم راهم كاينين حاليا، وفرناهم. مرحبا بالجميع بنفس الثمن ديال المره اللي فاتت. كي قلت لكم اننا كنحاولوا نجيبوا لكم دائما شي حاجه اللي زوينه وكتعجبكم وباثمنه جد مناسبه، بنفس الثمن المره اللي فاتت اللي هو 90 درهم فقط. كانت هذه هي الطويله ديال هذا النهار هذا. كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنتمنى اننا نكونوا متوفقين دائما في ارضاء الطلبات ديال زبنائنا الكرام. الاراء ديالكم كتهمنا، ما تبخلوش علينا. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا القناه يشتركوا معنا بالقناه، يفعلوا الجرس باش دائما يوصلهم كل جديد. لي كومونتير دائما اللي كتخليو لينا كنشكركم عليهم، دائما كتكون محفزه وكتكون كتحفزنا اننا باش نزيدوا للقدام ان شاء الله. وان شاء الله نلبيو الطلبات ديالكم باذن الله على قدر المستطاع. دائما كيف ما كنقولوا، كنتمنى لكم الصحه والسلامه وجمعه مباركه، ومع السلامه.